تمتلئ البحار بالمخلوقات والأشياء الغريبة والعجيبة، لكن في رأيك ما هو أكثر شيء يمكن أن يخرج من قاع البحار والمحيطات؟ سنكتشف ذلك سويا في مطالعتنا لقائمة من أغرب 10 أشياء تم استخراجها من البحر. الفضة المفقودة من عصر الرايخ. تم استعادة حوالي 61 طنا من الفضة بقيمة 36 مليون دولار من المحيط الأطلنطي، والتي كانت قد غرقت بها السفينة البريطانية التي تحمل هذه الحمولة عام 1941 عندما تعرضت لهجوم من القوات النازية الألمانية. تم إعادة اكتشافها عام 2012. يعتقد أن الحمولة الأصلية كانت تصل إلى 240 طنا من الفضة. الكراكن الأسطورة. لا يمكن أن تكتمل قائمتنا إلا بوجود هذا الأخطبوط العملاق الأسطوري. كنا نسمع عن وجود هذا المخلوق فقط من الصيادين الذين كانوا يدعون مشاهدة أنواع منه يصل طولها إلى 40 قدما، وتمت ملاحظته في المرة الأولى عام 2001، لكنه لم يوضع في سجل المخلوقات الحية إلا عام 2012 حينما تم استخراجه من قاع المحيط. ميكروبات العصر الجوراسي. تم اكتشاف أنواع من الميكروبات القديمة جدا لدرجة تثير الدهشة، فهي منذ العصر الجوراسي. تم اكتشافها عام 2012 وهي بالكاد على قيد الحياة، فهذه المخلوقات لم تأكل شيئا لمدة 86 مليون عاما، وليس عندها أي أكسجين متوفر. من الصعب تصديق أن هذه المخلوقات لا زالت على قيد الحياة، إلا أن العلماء يعتقدون أنها أقدم المخلوقات الحية على الأرض. سفن قراصنة ومدفع. في عام 1996 تم اكتشاف سفينة القرصان الذي كان يعرف باسم ذو اللحية السوداء، والتي ظلت في قاع المحيط على الأرجح منذ عام 1718. في عام 2013 قام قسم الموارد التراثية بسحب المدفع الكبير الذي كان على السفينة من أعماق المحيط وبعض مجموعات المدافع الصغيرة الحجم. سمك السحلية السيليكانث. كان من المعتقد أن هذا النوع من السمك قد انقرض منذ 65 مليون سنة، لكن في عام 1938 اكتشفنا العكس. فبينما كان أحد علماء الأحياء يتجول مع صياد سمك محلي عند الساحل الأفريقي، عثر على هذه السمكة الغريبة. مدينة فرعونية كاملة تحت البحر. كيف يمكن أن تضيع مدينة كاملة تحت مياه البحر؟ بارتفاع مستوى المحيطات والبحار نتيجة للذوبان الجليدي المستمر، تغيب مدن كاملة تحت البحار. ولحسن الحظ هناك تكنولوجيا جديدة أسهمت في الكشف عن واحدة من المدن الكاملة تحت الماء عام 2000، والتي تقع بالقرب من سواحل البحر المتوسط. تسمى المدينة ثونس، والتي كانت تعرف باسم هيراقليون بالنسبة لليونان القدامى، وتحتوي المدينة على أساسات تعود إلى آلاف السنين، وجزء منها لا زال سليما تماما. محركات أبولو 11. في مارس 2013 قرر جيف بيزوس مؤسس موقع أمازون أن يفعل شيئا مجنونا، ويبدأ رحلة البحث عن بقايا محركات السفينة الفضائية أبولو 11، والتي ترقد في قاع المحيط منذ 1969. وبالفعل تم العثور على المحركين الأهم للسفينة وبعض أجزاء أخرى منها. معبد تسونامي. عام 2004 كان زلزال المحيط الهندي المدمر قد ضرب سواحل الهند، مما تسبب في توليد موجة تسونامي عنيفة تعد من أكبر الكوارث الطبيعية في التاريخ الحديث. وأدت الموجة كذلك إلى تراجع مستوى المياه عن مدينة ماهاباليبورم حوالي 500 متر، وهي مدينة ساحلية يوجد بها مجمع معابد أثرية. وقد أفاد شهود عيان رؤية هياكل حجرية قابعة في الرمال، وأكد رجال الغطس ذلك فيما بعد. وقد تم اكتشاف 3 معابد لم تكن معروفة سابقا، فضلا عن عدد من الهياكل الحجرية والأعمال الفنية. أما الاكتشاف الأكثر شهرة بينها كان لتمثال حجري على شكل أسد. شبح الأسطول. في عام 1944
قصفت قوات الحلفاء بحيرة شاك لاغون معقل القوات اليابانية في جزر كارولينا. قتل الهجوم المفاجئ المئات ودمر حوالي 250 طائرة و50 سفينة، واستقر الحطام في قاع بحيرة لاغون وظل منسيا حتى عام 1960 عندما بدأ الغواصون باستكشاف المكان ليجدوا المركبات ما زالت مليئة بجثث الجنود. سفينة ماري روز. كانت ماري روز هي السفينة الحربية الخاصة بملك إنجلترا هنري الثامن في بدايات الأسطول البحري الملكي، وقد غرقت السفينة عام 1546 في ظروف غامضة خلال معركة سولنت. لقي نحو 500 رجل حتفهم في حادثة الغرق، والتي وقعت أمام عيني الملك نفسه. طمر جزء من السفينة في الوحل، فيما اختفت الأجزاء الأخرى بفعل التآكل. وبعد 4 قرون كاملة عثر على الحطام الذي انتشل عام 1982 خلال عملية معقدة شارك فيها نحو 500 غطاس على مدار سنوات عدة في أعمال التنقيب. ونقلت آلاف الأغراض المنتشلة إلى متحف جديد يضم بقايا هيكل ماري روز به آلات موسيقية وعظاما وبقايا طعام والكثير من الكنوز تعود إلى حقبة سلالة تيودور. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.